اتصلت بالأمل، قلت له: هل ممكن أن يخرج لنا العطر من الفسيخ والبصل؟ قال: أجل. قلت: وهل يمكن أن نشعل نارا بالبلل؟ قال: بلى. قلت: وهل من حنظل يمكن تقطير العسل؟ قال: نعم. قلت: وهل يمكن وضع الأرض في جيب زحل؟ قال: بلى، نعم، أجل، فكل شيء محتمل. قلت: إذن عربنا سيشعرون بالخجل. قال: تعال أبصق على وجهي إذا هذا حصل.